يومي جات. امي. هاي احكي لها اللي قلته لي الكل. ها والله ها هو ذي القطعة اللي بنتك تحب تاخذ. هذا هو. امي نعنيها ولاد باهي. اما قطعي راهو يحب العصير، فلوسه الكل ماشية في العصير. امي جماعة الملك هما اللي طلعوه. انا هو اللي طلعته الملك. صحاب بالكدا بالكدا هو الملك. برغل يحبني انا اكثر منه. امي يحب ياخذني وانا ما نحبش. تكر. وانت زاد ما تحبش ولا؟ ما تحبش انت. ريت ما انت ريحته. بلاصتكم كلها سعادي وانا على سقيه معناها. عليه اختلت عليه. قد عمره صغير امي مش كبش مش كبش. تعيدي هذا ما يدير. سقيت شوية. ايش تحب؟ ما تكذبش عليها امي، راه ما تحبش الكذب، راه تنجم تقتلك، راه تنجم تقتله ولا؟ تذكر. انا نعناع. انت نعناع. جيت باش نخطبكم في بنت الحسب ونسب. معشوقة قلبي بيش. تضحك. المرأة اللي باش نحارب على خاطرها وباش نقتل على خاطرها وباش نعمل كل شيء على خاطرها، واي حاجة ما تخطرش على بال انا باش نعملها على خاطرها. خاطرني نحبها. خاطر نحب العينين الخضر يدخلوا في السلالة بتاع الازرق سيك.